عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ملا كيدز. كيما كنا راحت مانيش وحدي، باش نجيب حدايا زوز صحاب جدد اللي هما يوسف وملكة. تحبوا تشوفوهم؟ يوسف، ملكة، هي اوه على الحطايط شيء كبير. واو، يوسف اجا بحذايا، اجا اجا اجا. ملكة مرحبا. يوسف ريت قد فرحت بيك، تحب تاخذ بحذاك ذولي؟ حط بحذاك ذا flamant rose ولا رجعوا على الطاولة؟ وين تحب نحطوا ال flamant rose؟ هوني. يوسف شنو حوالك؟ استنى نبداو بشوي بشوي. يوسف قداش عمرك؟ 4 ans. هكا 4 ans bientôt 5 ans. 4 سنين وباش تولي عمرك 5 سنين، معناتها باش تولي كبير أكثر. وقتاش l'anniversaire نتاعك؟ فيسع فيسع ولا مازال شوية؟ في افريل. في افريل عدو عيد ميلادك، bientôt 5 ans، 5 سنين. ملكة يسرح طايت ملكة. ميرسي. و rouge à lèvres، ملكة قد عمرك؟ 10 ans. واو 10 سنين. ملكة قل لي أنت ويوسف صحاب ولا تكونوا مع بعضكم؟ Des cousins. Des cousins، donc أنت جبت معاك ton petit cousin اللي باش تتلاقوا ببعضكم، c'est ça؟ محليكم. تحبها ملكة ظهر فيك؟ تحبها برشا. محليك. ياسر vous êtes très bien habillés، لابس بلازير نتاعو يوسف وانت ماكيجه والروبه. احكيوا لي شنو احوالكم؟ الحمد لله لاباس. لاباس عليكم. ملكة وين تقرا وفين الحمد لله. الحمد لله عليك. انت وين تقرا؟ في مونتيسوري. مونتيسوري. تعملوا جو في المكتب؟ اي اي. انت quelle classe تقرا؟ Quelle classe؟ Cinquième année. 5 ça y est déjà تبارك الله، donc bientôt sixième. Sixième حاجة مازلت مهمة كيفنا احنا قبل ولا c'est un passage de classe normal؟ لا بالنسبة لنا مهمة. مهمة. شنو تحب تولي تخدم للنهار اخر ملك؟ محاميه. واو، عليه؟ مش عليه راه نتاع عليه، عليه خاطر حاجة باهيه، donc علاش تحب تولي محاميه؟ حاجة باهيه ونعطي حقوق الناس. حاجتهم برشا حقوق. Je suis d'accord. وانت تحب كي تكبر تولي تخدم؟ شنو تحب تولي تخدم؟ Je veux. اي يقتل يقتل كي يخمم يعمل هكا راك تقتل. تحب تولي قولي c'est pas grave قبل ما نخدموا كل، تحب انت on joue؟ اي. Oui شنو تحب؟ في مالا كيدز qu'est-ce qu'on joue هوني؟ On joue à quoi؟ ترى اغزل بالكدا في الدار وقولي شنو هما les jeux اللي نجمو نعملوهم في مالا كيدز. تعرفها la roue magique؟ اي. تحب تمشي توريها لي ونخلطوا عليك احنا؟ اي. لا montre-moi ويني la roue magique. هاي roue magique، يلا. اوبا. Alors توا وقيت roue magique، وحبيت نقول لكم خاطر دبرت scoop. نعرف انا اليوسف l'anniversaire نتاعك طلع le 26 مارس مش في افريل. وانا كيفاش شفت hint في ماريولك وما فقتش، في ماريولك مكتوب مارس. OK، ton anniversaire c'est le 26 mars، OK؟ D'accord؟ Yes، دوك عليها دوك عليها دوك عليها هكا. واو! اسمع ظهر فيك عندك برشا force في يدك parce que tu as des muscles. Donc انا نعرف شكون il va tourner la roue magique. زعما شكون؟ شكون؟ ملكة ولا يوسف؟ أنا. يا يوسف. 1 2 3 go. اوه اجا اقعد هوني هكا بشوفها بالكدا. ترى voilà hop hop là هو على البلازير مانيش مصدقه. زعما شنو باش يجينا le jeu؟ فما un jeu يعجبكم؟ علاش كلهم مزيانين؟ كل مزيانين. وانت يوسف، شنو ton jeu préféré؟ انه تحب انت؟ XO. بابا. Attention. انه انت le jeu اللي تحبه؟ انه زوز. يقتل يختار في vraiment تشوفوه juste يختار jeu. اي، انه ton jeu préféré هذا؟ OK، هاي عاود tourne la roue، عاود tourne la roue. عاود دور. عاود دور la roue. 1 2 3، très très vite، voilà. Oui، قعدوني هكا بشوفوك، وملكه زاده هكا باش العباد الكل يشوفوكم. Voilà. زعما شنو le jeu اللي باش نلعبوه انا وصحابي ملكه ويوسف توا؟ أوه. شنو هذيك يوسف؟ شنو هذا؟ اجبد كعبة هذيك. هذيك le jeu، هذيك اللي انت تحب نلعبوا توا؟ Ouais، donc توا باش نعملوا tout de suite انا يوسف ملكة اجبد كعبة. Je ramène la table tout de suite. La roue magique، يوسف هو il a tourné la roue magique، وحاجة تهبل اللي يوسف ما قالش، ما حكاش برشا وكل، même si عويناته ياسر تتكلم، معناتها يتكلموا وحدهم، mais حب تجيه اجبد كعبه. توا باش نبداو نلعبوا مع بعضنا الثلاثه، اما عندنا مشكلة صغيرة اللي ملكه ما تعرفش اللعبة هذه، ظهر فيها مش كل نهار حد تتفرجي ملاكيدز. نعم او لا؟ لا. حدتك في جو زعما محاماة وكل، ما نجحتش. يوسف، انت تعرفها اللعبة هذه؟ نجم تفهم ملكه كيفاش نلعبوها؟ قلها بالكلام ساعة. بديت تلعب؟ OK. Donc شنو لازم نعملوا شنو ما لازمش نعملوا؟ باش نحيو كعبه. اي، il est dans l'action. يوسف، انت نحيت كعبه، اما فهم، قول ملكه شنو لازمها تعمل. يوسف. نحي كعبة. اي، اجبد كعبة، برافو. وكان مثلا كي تجبد هي كعبة وكل شيء يتيح يتكسر، شنو يصير؟ تربح ولا elle gagne ولا elle perd؟ تربح ولا تخسر؟ نجبدوا كعبة ومش يهمنا، بعد نشوفوا. OK، allez ملكة، دي توا ملكة عاد يوسف، تسخاني نحكي ما شلقتش بيك، non، توا c'est au tour de ملكة، à toi، توا انت. ها يوسف. توا اجبد انت كعبة. نعاونك شوية. Voilà. يوسف donc بدا يجبد في كعبة ورا بعضه. OK، كمل، إذا نتاعك يوسف. Voilà. يوسف عنده 3 وانتي 2 ملكة. زعما la tour هذايا عند شكون باش تطيح؟ On va voir. Allez يوسف انتي. نعاودوا j'imagine، نزيدوا مرة أخرى. أي، ولا تحب نمشيو bricolage طول؟ نزيدوا مرة أخرى. أي، نزيدوا مرة أخرى، عاونوني خلينا نعاودوا نحطوهم هذوما. في اجبد كعبة، يوسف هو اللي بدا قبل، جبت الكعبة الأولى، الثانية، في الثالثة طاحت. Bon، يظهر لي توا عندنا 1 point à، donc زوز رابحين وزوز خاسرين. وين نمشيو توا؟ Bricolage. Bricolage، allez. توا باش نبداو ال bricolage، فما شكون ça y est déjà حل la mapette créative اللي باش نعملو بها ال bricolage نتاعنا اليوم. شكون زعما اللي déjà حل la boîte؟ شو اسمه؟ يوسف. اسمع، alors انا شيخه على خاطر يوسف سمعت بيه مغروم ب les puzzles، و la boîte اليوم justement نتاعنا باش نوريكم شنو في وسطها. Alors هو هذايا la boîte destinée للصغار عمرهم من 4 سنين الفوق، ويوسف يعمل les puzzles حتى نتاع les plus grands. ماو. انت مغروم ب les puzzles؟ أي. اي voilà، donc هاكا on a pensé à toi زاده. مولكا باش تعمل جو، خاطر شو هوني عندنا plusieurs personnages في ال boîte هذا، d'accord؟ Donc لازمنا نلونوا un puzzle ومن بعد on le démonte ونعاودوا نركبوه. مادام يوسف عاوني باش نفهم le bricolage، تنجموا تلقاو، تفضل، تنجموا تلقاو les boîtes هذوما نتاع Maped في mapedstore.tn. Vous trouverez tout ce qu'ils ont comme cadeau à offrir, fournitures, les boîtes créatives, et à chaque fois vous commandez تنجموا يجيوكم plein de nouvelles surprises et de cadeaux. إيه parfait. دقيقة، عندنا الساق هذايا مسكين عوجناه له، mais مش مشكل. اسمع، نحب نصلح، نزيد نحربها. Voilà، شو؟ Ça arrive. ريت بربي. Hop là. باهي، شوفوا هوني، انا باش نخليها في la boîte باش هكاكا تشوفوها بالكدا. هوني انا خذيت le puzzle déjà لونته، d'accord؟ ومن بعد ما نلونو، donc on va colorier، ومن بعد on va les séparer باش هكاكا نعاودو نركبو le puzzle في الفورمة اللي عندنا هوني في ال boîte. باهي، خلي تشوفوا شو la boîte، عندكم plusieurs puzzles، OK؟ وعندنا زاده une petite bourse فيها des feutres، d'accord؟ D'accord. OK، يوسف بدا. يوسف، طولت عليك ها؟ اسمع، الي بالحق في جو. ملكه، خلينا بعد هذوما اللي انا déjà عملتهم ونعطيك تختار le personnage اللي تحب تلونه. هذا ça y est، OK. ما لقيتش ال pièce اللي ما لقيتش la pièce؟ معاها ما les pièces الكل. Voilà et voilà. مالكا باش مغرومه، donc apparemment مغرومه بال coloriage و bricolage وكل. شنو الحاجات les centres d'intérêt نتاعك باش تعمل جو؟ نعمل basket، تنس. على ذيك هكا تبارك الله. شوفوا طول مالكا، بربي كرني نعمل شوية basket. انا نجم في عمري نبدا نعمل basket ويطولني ولا صعيب؟ C'est pas une cause perdue، non؟ نجم. Je sais pas. Je sais pas، donc cause perdue. تنجم تلون كيما تحب، تعمل les couleurs que toi tu veux. انت شنو les couleurs اللي تحبهم يوسف؟ Vert و jaune وشنو اخر؟ و orange و bleu و rouge و bleu و rose. هذوما الالوان اللي تحبهم انت؟ Oui. كيف انا شوية الكلهم هكا. باهي، ملكة مغرومة بالغناء، بالشطيح، اي. خاطر قلت لي basket وشنو اخر؟ تنس. اي، تترينا تنس؟ اه. D'accord، تترينا تنس انت يوسف؟ Non؟ Non. Non، ميسالش، راه نسألك ها. ملكة مركزة اما en même temps تحكي شوية. يوسف مركز maximum، كان سوزي يعمل لك الضحكة نتاعو هكا، يغزلي ويرجع. وقال لي à un moment donné كالعاده، سالته نقلقك تتكلم؟ اي. بي، شنو الغنايه اللي دربت عليها؟ قول لي، اعطينا juste هكا كي teaser هكا باش هكاك يتابعونا حتى الكوجينه. شنو ناوي تغني لهم في الكوجينه؟ عطونا الطفولي. يا نحبها على الاخر الغناء. بي، توا عندك شي حاجة نتاع bricolage شويه، حتى كان مش حافظتها برشا، ونجم حتى كان تحب نحطوا un fond باش هكاك تعاونك. كان ذكرتها مش غير. واو، الماريول نتاعو بدا يحضر. هاي عندنا عين تلونت الو او. وانت كان تحب تغني يوسف تنجم زاده. يوسف مركز فيك، خليني راي نحكي برشا نعرف. لقيتي ملكة؟ عادي، ما قاعدة نقول فيها في مخي باش كي نقولها ما نغلطش. وكان تغلط في بالك ما فما حتى مشكلة. شو انا قداش قاعدة نغلط باش نعاود نركب بازل اللي déjà ركبته، et pourtant. في ال bricolage j'ai dessiné un robot، عملت برشا جو. ترى نوريهم شوية le robot نتاعك. احكي. Voilà وايوا tout sourire يهبل. هذوما حاضرين، هذوما باش نرجعهم في ال boîte باش هكاكا بالكش نزيدو نعملو des exercices créatifs مع بعضنا بعد. عندي سؤال. عاملين جو على ال coloriage؟ Oui. تحبوا تزيدوا تعملوا coloriage ولا نعملوا une petite pause ونعملوا شوية lecture؟ C'est comme tu veux. نسألوا. أنا كملت. انت شنو انت كملت، يوسف شنو تحب؟ واو هذا الغبو نتاع يوسف مازال فيه شوية ويوفا، OK، وهذوما الالوان المفضلة نتاعو. يوسف تحب تزيد coloriage ولا نمشيو للل lecture؟ نحب نزيد coloriage. زيد coloriage، mais لا زيد coloriage. نكملوا donc شوية في ال coloriage et on se retrouve juste après في ال coin lecture باش نقرا مع بعضنا ثلاثة شوية كتاب شوية مش الكل. تلقاو غاديك à toute. مادام جينا وقعدنا هوني معناتها شنو باش نعملوا؟ Lecture. باش نعملوا lecture. شكون مغروم بال lecture هوني؟ اسم الله عليك، شكون مغروم؟ ملكه مغرومه بالمطالعه، تقرا وحدك ولا يقراو لك؟ كل مرة كيفاه، كي كنت صغيرة كانوا يقراو لي ديما. تو وحدك donc. OK. Le conte اللي عندنا اليوم bien sûr كيما العادة يجينا من عند Maison يمامه، دار يمامه اللي نشر الكتاب. و donc le titre Le vieux et la vieille من la collection تاعهم Histoires merveilleuses. هذوما les contes Histoires merveilleuses كيما جبد هو على Le Roi Lion ولا على Le Petit Poucet، les classiques معناتها اللي قريناهم قبل. نعرف وين le titre وينو. قولي وينو le titre. Voilà شو مادام انت عرفت le titre نخليك le conte هذا في يدك خو. ها هو le conte هذا عندك وانت زاده un conte وخلينا نحكي لكم. Donc هذا le titre، bravo. Le titre نتاعنا هوني les contes فما برشا في ال collection هذوما Histoires merveilleuses فما plusieurs titres، فما 32 titres. Bravo. باش نقول لكم شنو ما بشوية بشوية، اما اصبروا خاطر نعرف شكون توا لازمو un peu plus d'énergie، لازمو goûter، لازمو ياخذ goûter باش نبدا نقرا له القصة وهو ياكل يشرب ويسمع. شكون يحب على ال Deli Shake من قبيلة؟ اي خذي اللي تحب عليه انت. انت تحب donc Deli Shake banane، وانت alors ملكه عندنا chocolat. Alors انت Deli Shake banane، donc شيكيها قبل ما تشرب. عندي مع Deli Shake Moulin d'Or Adoro classique génoise chocolat. فادو اللي يحب نحلو يقول لي. نحب نحلك انا يوسف؟ اي. Voilà خلي نحضر لكم ال goûter ومن بعد نبداو نقراو قصتنا نتاع اليوم. Tiens voilà تحب نحلك هذيك؟ Voilà. Le goûter est servi, monsieur. تفضل. صحة. بي. كنت نحكي على les contes اللي موجودين في la collection Histoires merveilleuses نتاع يمامة لنشر الكتاب. عندنا مثلا Le Petit Poucet في ال collection، فما Le Petit Chaperon Rouge نتخيل العباد الكل يعرفوه. فما Cendrillon، La Belle au bois dormant، Barbe Bleue، Blanche-Neige et les sept nains. استنى نشوف فماشي le conte اللي حكى لنا عليه يوسف. فما احنا عندنا numéro 7 Le vieux et la vieille. اما فما plein de titres à lire absolument. انا قريتهم وانا صغيرة، برشا عباد تقراهم زاده. Et le truc génial عند يمامه اللي les contes اللي تلقاهم en français تنجموا تلقاهم زاده بالعربي، les mêmes contes. الحاجة الباهيه في ال collection هذا اللي هي هما c'est des contes en français facile للصغيرات اللي يتراوحوا عمرهم بين 10. لقيتو Le secret de maître Cornille تعرفوا؟ قريتو؟ Numéro 7 هذا اللي تاخذينا Le vieux et la vieille. Bravo يوسف. Voilà ريتو المطالعة بالحق هذا c'est important، خاطر autant كيما يوسف مثلا قبل ما يرقد امه تقرا له قصة، ملكه قالت كي كنت صغيرة بعد كي كبرت وليت نقرا وحدي. هذوما تنجموا français facile تبداو تقراو مع اهاليكم وبعد توليو تقراو وحدكم. باهي les contes الكل تنجموا تلقاهم sur le groupe yamamagroup.com sur internet, comme ça تشوفوا tout ce qu'ils ont comme contes عربي وسوري، français facile، français moins facile. وهوني زاده non seulement عندنا le conte qui est très bien illustré, les textes ساهلين. ونتعلموا منه surtout برشا vocabulaire و bagage. Et en plus في اخر القصه، ملكه باش تعجبك انت الفازة هذه، في اخر القصه. انا باش نكمل قبل ملكه. ايوه، كي شنو يقعد لك بعد كي تكمل goûter تراسيك بلاش goûter؟ نزيدك، كمل تنزيدك. شو ملكه، هوني فما des exercices، هاو détente et évasion. Non seulement هاكا تلعب et en même temps tu apprends. C'est sympa, non؟ باهي، نبدا نقرا لكم توا. Allons-y. Allez. Le titre نتاع قصتنا اليوم: Le vieux et la vieille. انا بحس باش نكملوا خاطر هوني. اي، تحب البنان ظهر فيك، ها؟ تحب البنانة؟ صح، كانوا فين نزيدك راه. Il était une fois un vieux paysan et sa femme qui vivaient dans une petite maison à la campagne. Ils ne possédaient pas grand-chose à part un cheval qui ne leur était pas très utile. نفهمكم شوية، فما مزارع وزوجته ومرته يسكنوا في الريف، ما عندهمش برشا حاجات، على قدهم، عندهم حصان. الحصان هذايا ماهوش ياسر معناتها مستفيدين بيه، ما يعملوا بيه حتى شيء. كي تجي تشوف مسكين سخفني. Ce cheval ne leur coûtait presque rien, puisque ne broutait que de l'herbe des fossés de la route, que l'herbe des fossés de la route. En plus, هذايا الحصان vraiment ما هو طالب حتى شيء. لا يوكلوا فيه spécialement، لا يلبسوا فيه، bien sûr خاطر les animaux ما نلبسوهمش. Juste هكا الحصان يسرح، ياكل شوية حشيش غاديكا وكاهو، معناتها même pas مقلقهم. Le vieux paysan allait rarement en ville et montait alors la bête. المزارع هذايا يمشي هكا de temps en temps للمدينة، أما يمشي على ظهر الحصان نتاعو، donc يركب على الحصان ويمشي. Il lui arrivait parfois de prêter le cheval aux voisins qui en faisaient la demande. وبعد ساعات كي يبداو عنده جيران ويحبوا عليه يتسلفوه من عنده، يسلفوا له، يقول لهم OK تفضل، يهزوا الحصان. Un jour, il eut l'idée de se débarrasser du cheval en le vendant ou en l'échangeant contre quelque chose dont le couple aurait plus besoin. فما نهار جاتهم الفكرة، قال تعرفي كيفاش؟ تو احنا ما حاجتناش بيه برشا، اش قولك كان نبدلو مع عبد اخر، نعطيوهم حصاننا وناخذوا من عنده حاجة اخرى نستغلوها ونستعملوها اكثر. يا سخفني الحصان، سخفكم؟ تحبوا انتم les animaux ما؟ انا. شكون les animaux اللي تحبهم؟ نحب القطاطس. أه؟ نحب الكلاب. أه؟ والحصان يا الحصان يا. والحصن، ونحب هكا زاد les poissons. أه؟ اما يسخفوني العصافر. باش نرجعوا تحكي على العصافر علاش يسخفوك، خلينا نكملوا نقراهم شوية باش ما نزيدوش تشوقوهم اكثر، خاطر هما هكا ولا هكا باش نقصوا عليهم القصه، ماشي نكملوها باش يتشوقوا ويكملوا صغارات يقراوها وحدهم. ما تنساش حكاية العصافر علاش يسخفوك. ها؟ يوسف، عجبتك القصة؟ اي. نكمل نقرا؟ يوسف تعدل الصفحة أي. الاخرانيه. ما يصيرش، يوسف عامل جو على les images، خاطر les images ياسر مزيانين، وهو de toute manière ينجم يتفرج في les images ويسمع هكا. Donc, la vieille paysanne fut mise au courant de l'intention de son mari et ne s'y opposa guère. لمرتو، مرت المزارع، سمعت شنو ما الراجل يحب يعمل، bon قالت OK، ما قالت ما كسلوش كلمته، ما تقلقتش معناتها. Au contraire, elle l'encouragea. يا ولدي طلعت بالعكس، قالت له ظهر فيها شجعته. Tu as raison, lui dit-elle. Ce cheval n'est pas très heureux chez nous. Vends-le ou échange-le, cela m'est égal. Oh, elle est pas gentille المرأة. قالت له عندك الحق، الحصان هذايا ماهوش ياسر فرحان معانا، وتنجم تبيعه ولا تبدل بيه حاجة أخرى، أنا ما يهمنيش. باش نزيد juste un tout petit extrait وباش نسكر الكتاب. Le lendemain était le jour du marché à la ville. Le vieux paysan monta sur le cheval pour aller le vendre ou l'échanger. جاء اليوم الموعود وكل حصان باش يمشي على روحه. Il vit sur la route beaucoup de gens à cheval ou à pied qui allaient comme lui à la ville. Parmi eux, il distingua un homme qui conduisait une vache. Le vieux paysan admira la bête qui lui parut saine et bien portante. هو في ثنيته لقى راجل جايب بقرة. بقرة عجبته، ظهرت له هكا بصحتها، لبس عليها، في فورمة وكل. مشيلو قال له: Quelle belle bête! Je suis sûr qu'elle donne quantité de bon lait crémeux. Voilà une bonne occasion pour l'échanger contre mon cheval. مشي هكا il s'est dit، قال هالبقرة اللي لبس عليها في صحة جيدة، فكرة. نجم نبدلها بال cheval. Exactement، بدلها بالحصان. الحصان ماهوش يعطي فيه في حد شيء، ماهوش يجيب له في شيء. Or البقرة تجيب له نجم الحليب. تجيب له الحليب. Bravo. Bravo, c'est juste. Le vieux paysan mit pied à terre et s'adressa à l'homme qui conduisait la vache. Accepterais-tu d'échanger ton animal contre mon cheval? J'accepte, répond l'homme après un moment d'hésitation. Donc الراجل كي مشى لمولي البقرة قال له تحب نبدلوا بقرتك بحصاني؟ انا je me suis dit ماهوش يقبل، قالوا OK نقبل من غير حتى ما خمم. سامع شنو باش يصير؟ Alors يوسف بدا يخدم. انا ماذا بيا نعرف شنو باش يصير، ونتخيل الصغار اللي يتفرجوا فينا زاده ماذا بيهم يعرفوا. اما نحبكم تمشي وحدكم bien sûr مع اوليائكم لاي بلاصة تبيع الكتب نتاع Maison يمامة، دار يمامة لنشر الكتاب، والا sur le site yamamagroup.com. Comme ça تاخذوا القصص، تقراهم، تستفيدوا منهم. انا تاو je vais profiter باش نحط mon marque-page في قصتي. وين نمشيو؟ Cuisine. يوسف، وين باش نمشيو توا؟ Cuisine. جعت؟ تعرف طيب؟ باش تعاوني؟ اي. هاي مالا قولي هاي نمشيو ال cuisine. هيا نمشيو ال cuisine. هيا cuisine.